صباح الخير للجميع من آخر بلدة في الجانب الشمالي من العالم، من بلدة لونغيربين في منطقة سفالبارد على حدود القطب الشمالي المتجمد. أجيت هنا ولي 4 أيام، هذا رابع يوم أنا فيه، فقلت أعمل لكم فيديو عشان تشوفوا هنا طبيعة الحياة في البلدة اللي أنا فيها. عدد سكانها ما يقارب 1500 شخص، بعيدين كل البعد عن العالم، وأشكال الحضارة عندهم والتقدم قليلة جدا. تعالوا معي أروي لكم كيف يعيشوا الناس هنا في هذا الجانب البعيد من العالم. يلا. طيب أعطيكم شوية معلومات عن المنطقة هذه. المنطقة هذه كلها فيها شارعين، شارع هذا فقط طول، وشارع ثاني عرض من الجهة الثانية. ايش السبب المدينة هكذا صغيرة؟ لأنه هذه المنطقة محاطة بالدببة القطبية، فأنت كسائح ما تقدرش تطلع برا على الأماكن هذه بدون ما يكون معك شيئين. واحد، أنه يكون معك مسدس، وهذا طبعا صعب تحصل عليه لو أنت سائح. ثاني حاجة، أنه يكون معك دليل سياحي من أبناء هذه المنطقة ويكون عنده سلاح، فهو يقدر يستخدمه في حالة هجم عليكم دب قطبي أو شيء. ولهذا الحركة في هذه المدينة محدودة جدا إذا أردت أن تطلع وتستكشف بنفسك وتشوف الأماكن على حسب خطتك أنت بدون ما يكون معك حد ثاني. طبعا هنا طبيعي جدا الصباح انك تفتح نافذة الفندق اللي انت فيه وتصحي وتشوف الجبل هذا كله قدامك، المنظر هذا والجمال كله قدام عيونك، شيء جميل جدا صحيح. البلدة هذه لونغيربين سكانها في الغالب من النرويج، لان هي عشان اقرب دولة في هذا المكان. بس راح تنصدموا لو تعرفوا انه ثاني اكبر مجموعة سكان في المنطقة هذه هم من تايلاند. في عدد كبير من الناس يجوا من تايلاند يستقروا هنا بجانب القطب الشمالي، ويفتحوا مطاعم ويفتحوا محلات ويفتحوا سوبر ماركتات ويسترزقوا، يطلبوا لقمة العيش. العدد الثالث من الناس تقريبا من فيتنام أيضا. فهنا في هذا المكان نسبة الآسيويين أنت ما راح تصدقها. تجي لهنا أحيانا تحس نفسك في إنك في بانكوك في تايلاند ولا في هوتشي مينا في فيتنام. فالناس هنا عندهم على ما قريت تقريبا شي 50 جنسية في المكان هذا. عندهم من البرازيل، عندهم من شمال أوروبا، عندهم من جنوب أوروبا، عندهم من كل مختلف أنحاء العالم. عادة لما تسافر في دول شمال أوروبا وتكون تمشي في الشارع وتلاقي حدا وتجي سلمت عليه، يعني عادة الناس ما ترد عليك عشان الناس منعزلة كثير وكل واحد عايش في عالمه الخاص. لكن لما تجي منطقة مثلها كذا، يعني منطقة فيها 1500 شخص والناس عقلها مثل عقلية القرية الصغيرة، فشيء طبيعي انك تمر على الشخص وتسلم عليه والناس ترد عليك وتوقف وتكلمك انت عامل كم لك ايام في المنطقة هذه، بتعمل اليوم وكذا وكذا، ويسألوك على رأيك عليها. فالحياة الاجتماعية برغم انها المنطقة هذه معزولة كثير، الحياة الاجتماعية يمكنك ان تقول فيها حلوة. فما تخافش انك تجي منطقة مثل هذه وانك راح تظل معزول وانك ما بتتكلمش مع حدا. لا طبعا تقدر تتكلم مع الناس من اهل المنطقة، وتقدر تتكلم مع المسافرين البقية في هذه المنطقة ويمشي حالك يعني. فلا تخافش انك تزور منطقة مثل هذه. في سفالبارد هنا في شيئين عددهم اكثر من عدد البشر. ايش هم؟ رقم واحد هو السنوموبيل او العربات الثلجية، مثل هذونا مثلا. هذه هي وسيلة المواصلات رقم واحد في فصل الشتاء هنا.
فاللي يحصل انه البحر يتجمد والطرقات تتجمد، لانك ما تقدرش توصل من مستعمرة الى مستعمرة اخرى عبر السفينة عشان البحر كله متجمد، فالناس كلها تستخدم هذه العربات الثلجية. ثاني شيء اللي عدده أكثر من عدد البشر في هذه المستعمرة بجانب القطب الشمالي هو الدببة القطبية. آخر إحصائية تقول إنه عدد الدببة القطبية في هذا المكان 3500 دب، بينما عدد الناس في مدينة لونغيربين هذه المستعمرة الأولى والمدينة الثانية براندسبرغ وبيراميدن وعدد من المناطق الأخرى، كل أعداد الناس في هذه المنطقة 2500 شخص مقارنة ب 3500 دب قطبي. نشوفوا الفرق بين هذا وهذا. في منطقة مثل سفالبارد مثل هذه نسبة الجريمة صفر. حكيت مع سكان وقالوا لي انه نسبة الجريمة هذه صفر، ما في عندهم شيء اسمه قتل، ما فيش عندهم شيء اسمه مش عارف ايش. لو في حدا يسرقك هذا فقط ناوي يعمل لك مقلب، ناوي يعمل لك جوك مثل ما نقول يعني، لكن ليس يعني عشان دوافع مالية والشخص هذا يريد يحصل على فلوسه. فالطبيعة هي أكبر سبب للموت في هذا المكان. فلو في مثل انهيار ثلجي يمكن يفقد للشخص حياته، أو في مثلا هجوم من دب قطبي يمكن يؤدي للموت، أو الشيء الثالث إنه حدا مثلا يتجمد وما عندوش أي وسيلة مواصلات في الشارع. فهذه الأشياء فقط اللي يمكن تؤدي إلى وفاة شخص في المكان مثل هكذا، لكن جريمة لا. تعالوا نشوف أماكن أخرى. طبعا المكان هذا اللي تشوفوه أمام الجبال الثلجية هذه الممتدة من أطراف البلدة هذه كلها، هذا المكان المي هذه اللي تشوفوها أنتم في فصل الشتاء تتجمد كلها. فلما تتجمد المي كيف الناس يعملوا عشان ينتقلوا من منطقة لأخرى؟ إنه ياخذوا هذيك السنوموبيل العربات الثلجية اللي كلمتكم عليها وينتقلوا فيها من منطقة لمنطقة. فتخيل إنك 6-7 ساعات متواصلة تمشي في دراجة على البحر، تنتقل من منطقة لمنطقة، بحر متجمد كليا، إحساس ولا أروع. لازم نقربها هذه في فصل الشتاء لو وقينا هنا مرة ثانية. شوف، في ناس كثير تسأل ليش الشخص هذا يحب يسافر لمناطق بعيدة جدا، أماكن متجمدة ما فيهاش سياحة كثير، ما فيهاش سكان. بس أنا أحكي قصة. في ناس الأماكن هذه البعيدة المتجمدة اللي ما فيهاش كثير سكان، بالنسبة لها الأماكن هذه أحلى من روما، أحلى من باريس، أحلى من برشلونة، أحلى من كل أماكن سياحية، عشان كل واحد عنده يعني تفضيل في نوعية الأماكن اللي يحبها ونوعية الأماكن اللي يزورها. أنا عن نفسي أشوف إنه لما كل مرة تزور أماكن سياحية فيها مش عارف كم 100,000 سايح وأماكن مزدحمة طول الوقت، يعني كلنا فعلنا الأشياء هذه، بس تيجي فترة تبدأ خلاص تتضايق من الزحمة، تتضايق من الأماكن هذه، وتبدأ تجيلك يعني تجيلك نية إنك تروح مناطق ثانية بعيدة في العالم وتشوف أماكن معزولة. ولهذا أنا زرت أيسلندا، مع أنها أيسلندا طبعا سياحية يقولها كثير سياح، لكن في أماكن فيها معزولة. والآن هذه المنطقة الثانية، وكمان زرت عدة مناطق أخرى في العالم مش أماكن سياحية وما يقولها كثير سياح. لهذا بالنسبة لي شيء جميل إنك تشوف من كل شيء، تشوف الأماكن السياحية، تشوف كمان الأماكن المش سياحية. يعني منظر لما تصحى الصباح تشوف مثل الجبل هذا الجليدي قدامك، يعني أنا عندي أفضل من أي معلم سياحي في أي مكان آخر. طيب شباب، قربنا نوصل الآن على واحد من نقاط المدينة اللي ممنوع تتجاوزها إلا لو عندك شيئين، إلا لو عندك مرشد سياحي مسلح أو أنت بنفسك يكون عندك رخصة سلاح. شوفوا الدب القطبي هذه بالنرويجية، يعني تقريبا ما فهمش النرويجية، بس تقريبا يعني هذه منطقة دب قطبي، وإنه الناس تفهمها إنه ممنوع تمشي بعد المكان هذا إلا لو عندك شيئين فقط، سلاح
يكون عندك طبعا رخصة تستخدم السلاح، أو يكون عندك مرشد سياحي تكون مع مجموعة ويكون فيهم شخص محلي مسلح. إيش القصة؟ إنه هذه المنطقة اللي فيها الدببة القطبية وهذه مباشرة منطقة الميناء. يعني تخيل أنت تشتغل في منطقة حيوية مثل الميناء، ومباشرة جنبك على بعد شوية خطوات منطقة محتمل إنه يتواجد فيها الدببة القطبية بأي وقت. طبعا يا جماعة المكان هذا عشان إنه جدا صغير، السكن فيه يمكن أن يكون مشكلة بعض الشيء. فهي هذه البلدة الصغيرة، أنا ساكن في فندق صغير أو مثل ما يقولوا بالإنجليزية جاست هاوس، والجاست هاوس هذا فقط فيه 9 غرف. إيش يعني هذا الشيء؟ يعني إنك لو أنت ناوي تجي على منطقة مثل هذه، عليك إنه قبله بشهرين 3 أشهر، حتى لو أنت مش حاجز التذكرة على الأقل تدخل على booking.com وتحجز لك غرفة ولا غرفتين في المكان هذا عشان فقط تضبط الاكوموديشن تبعك، ويمكنك بعدين تغير تاريخ السفر أو تنسق مع المكان اللي بتسكن فيه لو حصل تغيير في موعد السفر ويشوفوا لك غرفة أخرى. لكن أفضل إنك تضمن وتحجز فندق في أقرب وقت. شوف أتكلم في طائرة هليكوبتر في الجو. الطائرات الهليكوبتر هذه تعمل مسوحات يوميا، تجي الموقع هذا وتتأكد إذا ما فيش دببة قطبية في المكان هذا، وعاملين عليهم مراقبة، لأنه أحيانا فجأة كده لو مكان ما فيش مراقبة ينط لك دب من أي مكان يعني يتعشي بيك الليلة. تبغى تكون في مكان مثل هذا أبقى حذر، وحاول إنك ما تخرجش على السيف زون، على المنطقة الآمنة اللي هنا. شوف المنظر هذا اللي قدام، شوف المنظر هذا، شوف الجبال هذه اللي كلها مغطاية بالثلج. للأسف المنظر هذا مش موجود عندنا في الدول العربية. لكن شيء فظيع، شيء فظيع، يستحق انك تسافر الى ابعد بقاع الدنيا عشان تشوف شيء مثل هذا. طيب شباب، اعتقد انه اليوم وصلنا الى نهاية جولتنا في مدينة لونغيربين في منطقة سفالبارد. اذا احببتم الفيديو وتحبوا مني اعمل لكم فيديوهات اكثر، لا تنسوش تعملوا لايك على الفيديو وتشتركوا بالقناة، وانا بحاول انزلكم فيديوهات كل شهر.